Allô? Mhm. وي احمد مزيان دابا كتسمعني مزيان Oui. يلا الو كملوا Ah, ça fait. يلا قلنا لا probabilité pour une fille هي 1 sur 5 داكور مزيان لاحظ معايا دابا راه طلبت Ah, منك انا لا probabilité juste pour un critère الوغ دابا السؤال اللي غادي نطرح عليك دابا بلاتي ندوزو دابا لي زوتر غادي نعتبر لي زيفينمون او اللي هو اكسترن و ليفينمون اي اللي هو انترن الوغ او l'élève est externe, donc la probabilité d'IL E, la probabilité d'IL I est interne. Tu me suis toujours. oui. شنو هو la probabilité ديال interne donc تناخذ التوتال اللي هنا interne هنا ما كنهتموش واش garçon ولا une fille donc غناخذ 140 140 sur 250. 50 très bien واخا تبع معايا donc 140 sur 250 et ensuite 110 sur 250 نحاول نشوف واش Oui. ممكن يختزل هذا الشيء باش نختزلوه من بعد لان غادي نحتاجوه 0,56. وي دونك هنا لقيت 14 على 25 25. مزيان وتما sur 250 هي 11 11 sur. sur 25 d'accord يلا maintenant tu vas me calculer l'événement suivant l'événement اللي هو G inter E دونك شنو هو هذا l'événement هذا بعدا l'événement فوقاش كيكون رياليزي هاد G inter E وحده من هذوك اللي خاصهم لي دو يكونوا رياليزي. يعني l'élève كي خصو يكون l'élève est un فاك رجع لي garçon اه وي غادي نرجع لك هنايا دونك جي قلنا جي جايه من garçon عقل جي من اه garçon اف من في تناخذوا لي زينيسيال باش تعقل عليهم صافي. داكور دونك جي يعني خصو يكون ان خاصو garçon يكون الي خاصو يكون غارسون اي اكسترن. اكسترن ها داكور اذا بلاتي اذا غادي نشوفوا دونك لو نومبر ديليمون ديال هاد اللي كيحققوا لنا هاد الشرطين معا في ان واحد دونك شحال غادي نرجع لو طابلو خص يكون غارسون خص يكون اكسترن الو وي اللي هي غارسون اكسترن. اللي هي 80 اللي هي 80 وي ياك لان هنا sur لو نومبر 250. باش يكون غارسون اكسترن خص يكون 80 دونك 80 على 250 هي 80 8 على sur 200 25. وي واش خرجت لك خرجت على شكل كسر الا خرجت على شكل كسر احسن 8 sur 25 8 نحيدو لي زيرو. باردون هي 8 sur 25 وي دونك بغينا نحيدو نختزلو هنا بلي زيرو اكزاكتومون فوالا اذا دابا باش تبع معايا باش نعرفوا هذيك المساله ديال ساشون كو داكور الوغ ساشون كو تبع sachant que l'élève sachant que l'élève est un garçon est un garçon sachant que l'élève est un garçon alors calculer la probabilité pour qu'il soit interne pour qu'il اكسترن soit ولا انترن؟ externe pardon pour qu'il soit externe دابا باش نفرقوا هاد لا فراز اللي قلت لك باش نشوفوا لا ديفيرونس بينها وبين هاد لا فراز اللي كانت عندي هنايا داكوغ نشوفوا اشنو هو لا ديفيرونس لان هنا فين كيوقع داك الكونفوزيون الوغ ملي كنقول لك sachant que l'élève est un garçon sachant que l'élève est un garçon دونك حنا دابا ولينا التوتال اللي خدامين فيه او لا بحال قلتي حنا دابا خدامين في وسط لي غارسون حنايا دابا ولينا
يعني Oui. التوتال ما بقيناش غادي ناخذوا التاليفي معنا. داكوغ، يعني ما بقيناش غناخذوا التاليفي في التوتال، غناخذوا غير جوست لي غارسون. يعني في وسط لي غارسون، يعني ساشون كو ليليف ايت ان غارسون، يعني هذا ليفينمون هذا اللي دابا سطرت عليه راه الي رياليزي ديجا رياليزي. يعني صافي حنا راه عندنا غارسون. يعني في وسط لي غارسون اشنو هي البروبابيليتي باش يكون داك ليليف اللي هو غارسون باش يكون اكسترن. دونك حنا غادي نكونوا خدامين فين؟ خدامين Garçon. غير في هاد باردون غير في هاد لا لين ديال لي غارسون فقط. اتفقنا؟ يعني بحال قلتي غادي اون فا نيغليجي لي في، ما غاديش يوليو عندي لي في، صافي. لان قال لك ساشون كو ليليف est un garçon. صافي ساشون كو علما ان يعني اون اي سور بان هاد ليفينمون اي رياليزي. داكوغ. صافي وي. دونك شنو هي هاد لا بروبابيليتي هادي؟ مثلا نسمي هاد لا بروبابيليتي جي او اف، نسميها مثلا دي. الوغ غادي نسمي هاد لا بروبابيليتي دي، ولكن هي راه عندها واحد الرمز غادي نرمزو من بعد. دونك شنو غادي يكون؟ غادي يكون لا بروبابيليتي بور كيل سوا اكسترن. شحال غناخذوا في التوتال في باردون، شحال غناخذوا في لو نومبر لي اكسترن، ساشون حنا خدامين في هاد لا لين بوحدها. يعني خص يكون غارسون، خص يكون اكسترن. Probabilité. دابا بلاتي 8 sur 20. بلا يعني غادي ناخذوا 80 ياك. Il y a 2 sur 5. كي درتي لها؟ 80 sur 200. تري بيان. يعني 80 يعني سور 200، يعني تبدل داك التوتال اللي عندك، ما بقاش التوتال هو 250 ولا هو 200. شحال لقيتي فيه؟ 2 sur 5. 2 sur 5. تري بيان. 2 sur 5. اذا هاد لا بروبابيليتي هذه اللي سميت انا بروبابيليتي دو دي ديال هاد ليفينمون، اشنو هي الرمز ديالها؟ الرمز ديالها كيترمز ليها بالرمز التالي، عندها جوج ديال الرموز. الوغ دائما كيكونوا، شوف كيكونوا دو زيفينمون في هاد ملي كيكون ساشون كو هاد البروبابيليتي كونديسيونيل، كيكون دو زيفينمون. شكون هما؟ كيكون واحد ليفينمون اللي قدام ساشون كو اللي هو كنقولوا ليه لا كونديسيون. داكوغ. وكيكون ليفيرمون اللي حنا بغينا نحسبوا ليه البروبابيليتي ديالو، اللي هو في هذه الحاله كيل سوا اكسترن. دونك هنا غادي نكتبوا ايفينمون. وراه هادو بجوجهم عندهم راه سميناهم. داكوغ، راه درنا لهم السميات. دونك اش نقولوا هنايا؟ تنقولوا لا بروبابيليتي هنايا لداخل كنديروا لا بروبابيليتي ديال داكشي اللي بغينا نحسبوه. دونك كالكولي لا بروبابيليتي كيل سوا اكسترن. دونك غنديروا لا بروبابيليتي ديال ليفينمون او، لان او هي لو فيت كيل اكسترن ياك. D'accord. Sachant que la condition هي هذه اللي بلو بلو، la condition c'est qu'il soit un garçon. فين كنحطوها هنا، كنحطوها في انديس، كنديروها بحال شي انديس، وكنقراو هذا تنقولوا لا probabilité ديال هذا ليفينمون sachant هذا ليفينمون هذا sachant qu'il est réalisé que هذا ليفينمون هذا اللي لتحت est réalisé. D'accord. Je vais le réécrire. غادي نعاود نكتبو مزيان. تنقولوا la probabilité ديال واحد l'événement sachant que un événement est réalisé, sachant que G est réalisé. ولا بعض المرات كيكتبوها بحال هكا كنقولوا la probabilité ديال E sachant تنديروا tel que الرمز ديال tel que هو سلاش tel que G est réalisé. D'accord. Oui. Tu me suis ياك؟ Oui, فوالا. oui. يعني كتفترض بان هاد الجي راه تحقق، راه صافي تحقق. دونك كتحسب او انت لا بروبابيليتي ديال او في هذه الحاله ديال ان الجي تحقق. اشنو هي لا ديفيرونس على هذا الاولاني؟ لا ديفيرونس على هذا الاولاني سي كو هاد جي وهاد او ملي كدير لانترسيكسيون سا فو دير انهم راه مازال ما تحقق حتى واحد فيهم، يعني راه مازال انت دابا في الشك. هنا لا، هنا راه هاد جي الي ديجا رياليزي. داكور. دونك بلاتي باش نتفاهموا على هذا الشيء كاع مزيان، في الوطني اش كيديروا لك؟ تبعني من الله يرضي عليك. كيقول لك تعطوك هاد لا كيستيون هادي. اولا بعدا باش نفهموا فوقاش كيكون عندنا هذا السؤال،
sachant que فوقاش غادي نعرف بان غيطرحوا عليه هذا السؤال عرفتي فوقاش ملي تيكونوا دوك لي بول لي كريتير باش كيفرقوا لك لي بول تيكونوا بلوس كان كريتير ما كيكونش غير كريتير واحد كريتير جو بارل دو لا كولور et du nombre ou bien du chiffre d'accord qu'il porte يعني ملي كيقول لك مثلا 3 boules blanches numérotées de 1 jusqu'à 3 يعني غادي دير انت B1 B2 B3 وتيقول لك 2 boules rouges R1 R2 مثلا بحال هكا et 3 noirs R1 N1 مثلا N2 راه ماشي غلط في هذه يقدر يقول لك 2 boules noires numérotées par 1 1 ou une noire numérotée par 2 وكيقول لك sachant que la boule ou la somme des boules ou la boule porte مثلا un numéro porte porte un numéro pair مثلا ولا un numéro impair un numéro pair اللي هو في هذه الحالة donc 2 calculer la probabilité qu'elle soit مثلا qu'il soit rouge donc qu'elle soit rouge يعني كي لاحظ معايا sachant que هنا كيعطيك دو تيدير لك الشرط تعطيك لا كونديسيون فيها واحد الكريتير تيكون مرتبط بواحد الكريتير اللي هو في هذه الحاله لي نومبر وتيقول لك كالكولي لا بروبابيليتي ديال واحد ليفينمون اللي مرتبط بكريتير اخر داكوغ دونك كيفاش غنتعامل انا مع هذا السؤال هذا كيفاش غادي نتعامل معاه تو سامبلومون انت غادي اش غادي دير انت راه ديجا غادي تكون حسبتي هاد لي دو بروبابيليتي هاد لي دو زيفينمون غتكون حسبتي لهم بروبابيليتي قبل داكوغ بلاتي باش نفسر لك مزيان اكثر لان غادي نعطيك ان اكزرسيس في هذا بور فينير داكوغ هاد لا بارتي هادي غادي نحبسوا فيها مثلا تيقول لك sachant que A est réalisé مثلا شي événement A est réalisé calculer ou quelle est la probabilité de B مثلا ديال l'événement B alors دابا هنا خاصني واحد العلاقه اللي غتمكنني نحسب هاد لا بروبابيليتي دابا انت في السؤال في هاد التمرين هذا راه كان لا بروبابيليتي لا كونديسيون هنا راه باين جبناها من الجدول ولكن بلاتي انا غادي نجبدها معك انت تبع معايا شوف وي مسيو شوف تبع معايا غادي ناخذ هاد لا بروبابيليتي هادي 2 sur 5 on va calculer حنايا دونك شحال قلنا هنايا دونك هنا راه دونك عندنا دو زيفينمون اللي هو او اي جي راه on a déjà calculé donc la probabilité انت شد la probabilité ديال جي انتر او ونقسموها على لا probabilité ديال جي ونشوفوا شحال بطاطينا يلا شحال لقينا في لا probabilité ديال جي انتر او la probabilité ديال جي انتر او هي 8 sur 25 il y a 8 sur 25. Sur la probabilité de G, راه حسبناها في الأول هي شحال؟ هي 4 sur 5. هي 4 sur 5. دونك إلا جينا حسبنا هذه غتعطينا 8 sur 25 fois 5 sur 4. دونك غادي نختزلو هنا غتبقى ليا 5 وهنا غادي نختزلو غادي تبقى ليا 2 اللي هي فينالمون 2 sur 5. واش متبع معايا احمد؟ متبع معايا؟ تبع معايا لاحظ شوف الا شدينا هاد لا بروبابيليتي ديال لانترسيكسيون وقسمناها على لا بروبابيليتي ديال لا كونديسيون لقيناها هي اكزاكتومون ديك لا بروبابيليتي ديال هاد الكونديسيون اللي بغينا حنايا هي هادي دونك هذه هي العلاقه اللي غادي نخدموا من بعد فوالا لا بروبابيليتي ديال او سا شونجي دونك فوالا هذه هي لا غولاسيون دونك من بعد في اي تمرين الا قال لك sachant que لقيتي هاد لا فراز فيها sachant que A est réalisé calculer la probabilité ديال واحد ليفيرمون B alors اش غادي نستعملوا هاد لا غولاسيون هادي داكوغ دونك هنايا لاحظ شكون اللي كيلعب الدور ديال او A ولا B ا طون افي
B. B. لان باش عرفتوا كالكولي لا بروبابيليتي دو بي. مزيان، اذا غادي نحيد هنا غادي ندير بي. وشكون اللي كيلعب الدور ديال لا كونديسيون هنايا؟ ليفينمون اللي هو لا كونديسيون A. و ا، لانه هو اللي باش كنعرفوا تيكون تابع ديك ساشون كو. داكور. دونك الا قال لك حسب لي لا بروبابيليتي ديال واحد ليفينمون علما ان واحد ليفينمون يعني محقق، اش كدير؟ كتاخذ دونك لا بروبابيليتي ديال لانترسيكسيون ديالهم، يعني كتحسب لا بروبابيليتي فوقاش كيكونوا محققين في نفس الوقت، divisé sur quoi? Divisé sur la probabilité de la condition. La probabilité de la condition في هذه الحالة هي A. D'accord? Oui. D'accord, très bien. Donc هذه هي العلاقة باش كنحسبوا هذه la probabilité conditionnelle. دابا السؤال بنسولك à ton avis واش la probabilité ديال A sachant B هي نفسها la probabilité ديال B sachant A؟ واش بحال بحال؟ Non. نو. علاش؟ مثلا دون تما مانيير. تنقسموا على بي دو بي، تما تنقسموا على بي دو A. برافو عليك، تخي تخي بيان. عرفتي اش معنيت هذه فريمون بلاتي؟ انا غادي نديرو لانترسيكسيون، انا غنقسمو باردون، انا غنقسمو على بي دو بي لا كونديسيون، وهنا غنقسمو على بي دو ا لا كونديسيون. عرفتي شنو معنيتها؟ معنيتها يقدروا يكونوا دو زيفينمون مرتبطين، ولكن الطريقه باش كيأثر واحد ليفينمون على الاخر ماشي ايكيتابل، ماشي قد قد. واش اتفقنا؟ يقدر واحد ليفينمون ياثر في واحد ليفينمون اخر اكثر من واحد فيهم اكثر من الاخر. دونك هنا اون n'a pas جينيرالمون ليغاليتي، دونك جينيرالمون هادو تيكونوا ديفيرونت. وكي قلتي انت رياضيا نقدروا نبينوها في حالات دونك بيسكو هنا ماشي عندهم لا ميم بروبابيليتي، دونك ما غاديش تكون ليغاليتي. داكور. Ah. دونك il faut faire attention ديك لا فراز، il faut faire attention نقراو مزيان لا فراز ونشوفوا فوقاش غادي يكون عندنا هاد دونك sachant que au calculer h. Alors نعطيك un dernier exemple، un dernier exercice على هاد البروبابيليتي. Oui. غادي ناخذ لك من الوطني صافي. مزيان. يلا نعطيك اكزرسيس من الوطني. هاد الحاله ديال sachant que يعني كتحط بزاف في الاستدراكيه، ولكن حنا مثلا حنا تنديروا توت لي بوسيبيليتي قدامنا ياك. يلا عندنا واحد لورن، داكور، عندنا واحد لورن بيان سور دونك 6 بول روج، عندنا 6 ديال الكرات حمرين، 4. نقلوا معك أستاذ. يلا دونك 6 بول، 4 فيهم دونك بورت لو نومبر لو شيفر 1 وجوج بورت لو شيفر 0. صافي. انا غنديرهم لك كاع بلي كولور و 9 9 فيغ، دونك 9 فيغ بحيث 5 فيها دير ماشي مشكل. ها انا دونك ها هما 5، دونك شحال يبورت لو شيفر 0 0 0 0 0 كيبان لك مزيان في ليكرون. صافي سي بون. و 3 donc portant le nombre le chiffre 1. Voilà 3 4 5 6 7 8. يلا نقولتي معايا. وي. دونك هنايا عندنا 5، دونك عندنا 3 4 5، عندنا 8 وعندنا 6، عندنا 8 بول وعندنا 6 بول روج، 6 روج و 8 فيرت. الوغ السؤال هو كالتالي، اون تير اون بول اون تير اون بول. واحد القضيه نتفاهموا عليها، ملي كيكون عندك بول وحده اللي كتيريها، شنو هو لو تيب دو تيراج اللي عندك هنايا؟ on tire une boule par million. سيمولتاني. هنا تقدر تهضر على سيمولتاني
Peu كلهم. importe. لان انا دابا ملي كتهز اون بول راه كتهز اون بول انت على سبع اش اعتبرتيها دونك راه بيولي بحال بحال. اتفقنا؟ دونك هو في الاصل كنعتبروها سيمultanéمون اكزاكتومون. اما هي راه بو امبورت. دونك انا ماشي بالضروره نقول لك سكسيسيفمون ولا سيمultanéمون اكسيتيرا. يلا calculez-moi l'événement de R, la probabilité d'obtenir une boule rouge. بعدا شنو هو الكاردينال دو اوميغا؟ 14. Là, cardinal. Ah, voilà. Cardinal de oméga, c'est 1 parmi 14. Là, il y a 14 boules. Très bien. Alors, Brenna, la probabilité d'obtenir une boule rouge. Calcule la probabilité. D'obtenir une boule rouge. Bien sûr, on suppose que les boules sont équiprobables, etc., sont indiscernables au toucher. Donc, pour les rouges, شحال عندنا من rouge. Rouge, Ah. 6. إذا بتكون 6 على التوتال اللي هي 14. Oui. D'accord? Donc, بتكون 6 على 14. Yalla. Ensuite, il y a 3 sur 7. بغيت تكتب لي دابا الكاردينا la probabilité de V pour qu'il soit verte. La probabilité d'obtenir une boule verte. 8 sur 14. Très bien. 8 sur 14. Donc اللي هي بتعطينا 4 sur 7. وكاينه possibilité اخرى نديرو مثلا نديرو 1 موان هذا. Ah oui. D'accord. 1 moins 3 sur 7 بتعطينا 4. exactement. Yalla, d'abord, tu calcules la probabilité de U, اللي هي obtenir une boule qui porte le numéro 1. شنو أستاذ؟ U, une boule portant le chiffre 1. Portant le chiffre 1. Ou La Z, probabilité ديال A, ou Z, une boule portant le chiffre 0. Ya. Alors, شحال من وحده عندنا هنا ملي كنقول لك portant une boule, le chiffre 1. Est-ce que la couleur est importante? Non. Non. Donc, on va prendre juste شنو هو التوتال اللي عندنا باش يكون 1. 7. شحال من وحده؟ 1, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 sur le total, اللي هو sur 14. D'accord. يعني هنا Oui. بحال كنعتبروا كاين غير كريتير واحد هو لو شيفر. دونك كاين 7 على 14 اللي هي 1 sur 2. Un demi. Très bien, 1 demi. و P de Z حتى هي جو بونس 7 ياك. 7 sur 14 اللي هي 1 demi. حتى هي راه 1 2 3 4 5 6 7. حتى هي راه 7 sur 14. يلا. Oui. دابا بغيتك تحسب لي لا بروبابيليتي ديال ليفينمون سويفون وتبع معايا مزيان الله يرضي عليك. داكوغ. بلاتي Oui. غادي نكتبها لك سو فورم دون فراز. غادي نحيد هاد البروبابيليتي وغادي باش انت تكتبها ترجمها بروبابيليتي. Alors, sachant que وتبع معايا مزيان sachant que la boule obtenue est verte, voilà. Quelle est la probabilité? Quelle est la probabilité proba pour qu'il porte le nombre 0? Pour qu'elle porte, pardon, le nombre 0. يلا بغينا نحسبوا دونك هذه هي لا فراز اللي كتحط في الوطنيه كتكون sachant que la boule وانا تنقول الكلام باش تعيقوا بان غتكون probabilité conditionnelle 100% كيكون عندك دائما دو كريتير ولا اكثر فهذوك لي زيليمون تيكون عندك بزاف ديال الكريتير باش كيديستانغيو. Alors, sachant que la boule est verte, quelle est la probabilité qu'il porte 0?
دونك بعدا شنو هي هاد لا بروبابيليتي هادي؟ tu peux la mentionner ولا تعطيها لنا شنو هي؟ Il y a P2Z, حسن جدا. sachant V. Très très bien, bravo. هي P de Z sachant V. إذا Oui, بغينا نطبقوا العلاقة اللي قلت لك قبيلة هي P de quoi؟ cardinal de V. هي P de quoi sur quoi؟ Attention, خصنا نديرو بالنا. Ah, V inter Z. Très bien. إذا attention هاد البروبابيليتي كونديسيونيل ما كنحسبوهاش بالكاردينال. صافي D'accord. كنحسبوها دونك هي لا بروبابيليتي ديال هذا سور Sur بروبابيليتي P de V. دو في. حسن. حنا ديجا حسبنا بروبابيليتي دو في، ها هي 4 sur 7. دابا خصنا نحسبوا هاد لا بروبابيليتي الاولى V ديال inter Z. ديال في. اذا خصنا يعني ناتاكيو بوحدو. ما معنى بي في انتر زد؟ كيسكو سا فو دير في انتر زد؟ يعني تكون اش؟ تكون فيرت Et Z. اي بورت زيرو، ياك؟ انتبه معايا، Oui. خاصها تكون Ça فيرت se vert وبورت لو شيفر وفيها زيرو. زيرو. اذا شحال من بول كتحقق Oui. لي هاد الشرطين معا؟ شحال من بول كتحقق لي هاد 6. الشرطين؟ 6. 6. تكون فيرت وبورت زيرو. 5. 5. 5. تري بيان. كاينه هادي حداها، كاينين 5. اذا هاد لا بروبابيليتي ديال هذا بتكون هي 5 سور لو توتال، سور لو توتال كامل اللي عندك اللي هو 14. Oui. اتفقنا؟ فوالا. اذا باردون رجعوا لهنايا ونحسبوا هذه. قلنا هي 5 سور 14 وهنايا سور 4 سور 7 اللي هي 5 سور 14 فوا 7 على 4. دونك غتختزل هاد 7 مع 4 بتبقى 2. هي كومبيان؟ هي 5 سور 8. هي 5 سور 8. 4 في 2 هي 8. Oui. دونك لا بروبابيليتي باش تكون ساشون كو، يعني نفترضوا بان انا متيقن بان الكره اللي في يدي خضراء، ولكن مازال ما حليتش يدي نشوف. ولكن انا مازال عندي الشك. فاش الشك في لو نيميرو؟ اشنو هي البروبابيليتي باش يكون لو نيميرو هو زيرو؟ لا بروبابيليتي هي 5 سور 8. دابا غنقلبوا هذا الشيء، غنقلبوا هاد لي كونديسيون هادو بجوج ونشوفوا كيس كي فا سباسي. اش غادي نقولوا؟ ساشون كو لا بول بورت لو شيفر زيرو، نبدلوا لهم الترتيب. اتفقنا؟ On va voir qu'est-ce qui va se passer. Alors, نقولوا مثلا sachant que, pardon, sachant que la boule هاد المرة porte le chiffre 0, alors quelle est la probabilité? Quelle est la probabilité qu'elle soit verte maintenant? Voilà, qu'elle soit verte. يلا عطيني شنو هي هاد لا بروبابيليتي هادي؟ هادي سيت اون P بروبابيليتي de V. كونديسيونيل. اسمح لي P باش de V عرفتها. sachant Z. اكزاكتومون. بي دو في ساشون زد، يعني تقلبوا الترتيب هذوك الجوج اللي هي كوا؟ اللي هي بي دو في انتر زد سور بي دو زد. La condition تبدلات. هذه راه اون فيان دو كالكولي سي 5 سور 14. فوالا. وشنو هي بي دو زد؟ بي دو زد qui porte le chiffre 0. Il y a un demi. P de Z هي 1 demi. Très bien. Il y a 1 sur 2. Donc, il y a 5 sur 14 fois 2 sur 1. غتختزل 2 مع 14 بتبقى 7. هي 5 sur 7. 5 sur 28. Non, non, c'est 5 sur 7. لأن هاد 1 sur 2 تقلبات ولا 2 sur 1. دونك تختزل 2 مع 14 بتبقى الفوق هي 5 والتحت بتبقى 7. 5 sur 7. إذا اسكو سي لا ميم بروبابيليتي؟ نو. حنا لقينا 5 sur Non. 8 وهنا لقينا. اذا اللون او كي كنقولوا لا كولور مع لو شيفر باش كيأثروا على بعضياتهم ماشي بلا ميم مانيير، ماشي بلا ميم فاسون. Oui. داكور.
فوالا. دابا اخر حاجه باش نختم انا وياك، راه واقيلا عييتي، شديت معاك نيت ياك ما عييتي اه يا احمد. شوف، انا فينالمون باش نجي نديروا واحد لا رومارك سويفون. الوغ دابا عندك واحد ليفينمون ا وواحد ليفينمون بي، ها هي كاع عطاتني العلامه. داكوغ، اسمع. الا قلت لك بغينا شي طريقه حسابيه الجبريك بالحساب اللي كتعطيني بان، اللي كتمكنني نعرف بان هاد لي زيفينمون حتى واحد ما كيأثر على الاخر. يعني سي بي سو رياليز ولا سو رياليز با، بو امبورت كو بي سو رياليز، هاد الشيء ما غيأفيكتيش على ا. اتفقنا؟ تنقولوا بان في هذه الحاله تنقولوا ان لي زيفينمون سو انديبوندون. واش متباني مزيان؟ وي اذا ما معنى دو وي زيفينمون انديبوندون؟ دو زيفينمون انديبوندون يعني حتى واحد ما كيأثر في الاخر. Ça veut dire عرفتي كيفاش غنحسبوها دابا الجبريكمون باش غادي نعرفوا دو زيفينمون واش ا انديبوندون؟ انتر بي ايكال زيرو. لا، هذيك اتونسيون، هذيك ماشي انديبوندون ايكال اونسومبل فيد، هذيك انكومباتيبل. اه هذيك incompatible ça veut dire بان A و B ne peuvent pas se réaliser en même temps. يمكنش يتحققوا في نفس الوقت. داكوغ. الانديبوندون اه يقدروا يتحققوا في نفس الوقت، ولكن داك التحقق لا رياليزاسيون ديال واحد فيهم n'affecte pas la réalisation ديال l'autre. اذا كاين فرق بين هاد لي دو فوكابولير. اتونسيون. الوغ تو سامبلومون كنقولوا بان باردون هنا انكومباتيبل كنبينوها بهادي اكزاكتومون. دابا انديبوندون باش غنبينوها؟ انديبوندون مثلا الا خدينا بي دو ا ساشون كو بي، غتلقاها هي نيت هي اش هي بي دو ا. يعني الا قلتي ساشون بي ولا ما قلتيهاش راه بو امبورت، راه صافي، راه لا بروبابيليتي هي لا ميم. اه وحنا كنعرفوا بان لا بروبابيليتي ديال ا ساشون بي هي بي دو ا سور بي، pardon, inter B بي دو sur la ا. probabilité de B, de la condition. Alors, il a خدينا l'égalité ديال هاد الجوج، شحال هي بتكون لا probabilité ديال A انتر B؟ شحال بتكون؟ بي دو ا فوا بي دو بي. ها، إذا هذا هو الطريقة الحسابية. إذا إلا قال لك في السؤال، ملي غيقول لك مثلا كالكولي A انتر B ويقول لك A et B sont-ils indépendants؟ sont-ils indépendants؟ واش مستقلين على بعضياتهم؟ واش حتى واحد فيهم ما كيأثر على الاخر؟ الوغ كيفاش تجاوبوا انت؟ ما غاديش تجاوبوا انت تقول لا لا يؤثر ولا نو. tu vas le répondre avec cette égalité. الا كانت هذه ليغاليتي محققه راه انديبوندون، الا كانت ما محققاش راه ديبوندون، يعني راه كل واحد كيأثر في الاخر. مسيو نعم. حتى نحسبوا بي دو ا انتر بي حسن. تعطينا ان نومبر، اها. ونحسبوا بي دو ا فوا بي دو بي تعطينا لو ميم نومبر، ديك الساعه نقولوا اكزاكتومون، عاد نقولوا انديبوندون. دابا انا جو ديمونطري منين جات هذه، منين جات من هاد اه التعريف ديال كونديسيونيل. دابا من بعد غادي نمسح انا هذه وغنوليو خدام انايا بهذه المساله هذه. دونك اتونسيون، انديبوندون الجواب ديالها غادي نحسب هاد الجوج، هاد اون فيت 3 بروبابيليتي. كتحسب هذا وهذا وهذا، وكتبين بان هذا البرودوي هو نيت البروبابيليتي ديالها ا انتر بي. مثلا شوف، رجعوا للتمرين السابق، وي الوغ لقينا لا بروبابيليتي دو في انتر زد هي 5 على 14 ياك؟ غادي نكتبها هنا افيك لو روج بور ان فينير. يلا 5 على 14. الوغ غادي دابا نجرب البروبابيليتي دو في فوا بروبابيليتي دو زد. يلا بروبابيليتي دو في الفيغ ها هي 4 سور 7 و زد هي 1 دومي. ها هي هما جوج، ها هي 4 سور 7 و 1 دومي. وي اذا غنجرب بلاتي، اذا 4 غندير هنا sur 4 4 sur 7 fois 1 demi هي 4 sur et 2 sur 14. 7. اكزاكتومون. هي دونك خليها 4 sur 14 باش تبان نيت ديفيرونت. دونك لاحظ معايا هذه ماشي هي هذه ياك؟
دونك عندنا البي دو في انتر زد ما كتساوي لياش البرودوي ديال البي دو في فوا بي Donc, دو ils ne زد. sont pas indépendants. دونك ils sont dépendants تنقولوا. اذا مرتبطين مع بعضياتهم. وهذا الشيء اللي كيفسر لي ان ملي قلبت الترتيب ديالهم هنايا لقيت بروبابيليتي مختلفه. شوف منطقيا هذه معروفه. الا كانت لا بول هي نيت فيها لا كولور وفيها لو شيفر، راه ايفيدامون راه الاختيار ديال لو شيفر كيأثر على الاختيار ديال لا كولور اي فيس فيرسا. دونك ما عمرها تكون عندنا لانديبوندونس هنا، لان tu travailles avec les mêmes éléments et les mêmes éléments avec les mêmes avec des critères différents. دونك هنا لوجيكمون راه غيكون راه الاختيار ديال اللون غيأثر لك على الاختيار ديال الرقم، والعكس الاختيار الرقم غيأثر لك على اختيار اللون. داكوغ وي فوالا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الحصه، واخا شديتك معايا بزاف. داكوغ انا غادي انغيستري هاد لا فيديو ونخليها لك الا بغيتي الا بغيتي تشوفها من بعد صافي، الا بغيتي ترجع لها اها سي بون. مسيو الو نعم لا لا سيري سيري. اكزاكتومون. دابا غنصيفط لك هاد بلاتي، غنصيفط لك هاد لا سيري هادي، وراه كاينه اون اوتر سيري اللي غتكون جلوبال. ها هي شفتها، هادو امتحانات وطنيه هادو. غنصيفطهم لك بجوج ونصيفط لك حتى لا لوسون ان شاء الله. صافي مثلا لي زيكزارسيس اللي مازال ما درنا فيه لا لوسون ما لا لا نديرهمش. لا لا ما ديرهمش. انا نقول لك ليكزارسيس بالضبط اللي ما غاديش دير، لي زيكزارسيس اللي غتلقى فيهم لا فاريابل الياتوار. الا سمعتي لا فاريابل الياتوار صافي يفوت ليسبيرونس وهذا الشيء. لا لوا هي اللي باقيه لينا في اون سيونس. صافي لا فاريابل الياتوار. دونك حدنا البروبابيليتي. دونك تو سكي كونسيرن لا probabilité conditionnelle درنا دابا les connaissances ou les notions importantes. D'accord? Oui. Yalla ولدي je vous souhaite bonne soirée. طلع لي فراسك. يلا صافي. يلا شكرا. à la prochaine. Donc à la prochaine نيت في le rendez-vous habituel ديالنا le jeudi ان شاء الله. صافي الخميس si tu veux ولا نخليو نيت اون غارد حتى حنا لا سيونس الاولى كنا درناها لو فوندردي جو بونس ياك. اللي بالك انا عندي كلشي خاوي. لا انا ما عندي حتى مشكل. بغيتي لو جودي بغيتي نخليوها نيت في لا سيونس ديالنا نيت لو جودي. اش بالك؟ صافي لو جودي مزيان. صافي نخليوها نيت في لا سيونس ديالنا. يلا احمد صافي ميرسي شكرا. يلا بون سواري.